يستخدم جهاز التصوير بالرنين المغناطيسي MRI الحقل المغناطيسي وموجات الراديو للحصول على صور مقطعية واضحة وتفصيلية للرأس ولأعضاء مختلفة في الجسم. لست بحاجة للاستعداد بشكل خاص أو لتحضير نفسك قبل فحص MRI إلا إذا وجدت تعليمات خلافاً لذلك، حيث بإمكانك تناول الطعام بشكل طبيعي قبل إجراء الفحص، كما يمكنك الاستمرار في تناول الأدوية إذا كان عليك القيام بذلك. عند بدء الفحص ستقوم على الأرجح بتبديل ردائك أو ثوبك. كذلك عليك إزالة جميع الإكسسوارات مثل الساعة، المجوهرات ودبابيس الشعر، وعليك أيضاً إزالة أشياء أخرى كالشعر المستعار، أطقم الأسنان وأجهزة السمع. ويجب عليك إبلاغ تقني MRI في حالة وجود أجهزة معدنية أو إلكترونية على جسمك، إذ قد يشكل وجودها خطراً على سلامتك، لأن المغناطيس قد يقوم بتعطيل جهازك الإلكتروني أو التأثير على جودة صورة MRI. قبل إجراء الفحص قد يقوم تقني MRI بالتأكد من تفاصيلك الصحية، كما أنه سيجيب على أسئلة اللحظة الأخيرة. معظم أجهزة MRI تبدو وكأنها كعكة دونت كبيرة يقطع المغناطيس الكبير في داخل الهيكل الدائري. عليك الاستلقاء على الطاولة التي تنزلق إلى داخل فتحة المغناطيس، وتبعاً للموقع الذي تحتاج إلى تصويره بالرنين المغناطيسي قد يلف جهاز صغير ويعرف بالوشيعة حول الجزء الذي سيتم فحصه من جسمك، حيث تقوم الوشيعة باستقبال إشارات الرنين المغناطيسي. سيقوم تقني MRI بمراقبتك من غرفة أخرى، ولكن بإمكانك التحدث معه عبر الميكروفون. وفي بعض الحالات قد يبقى معك أحد الأصدقاء أو أحد أفراد العائلة. وإذا كنت قلقاً أو متوتراً بشكل خاص، أو إذا كنت تعاني من رهاب الأماكن المغلقة، فقد يعرض عليك تناول الحبوب المهدئة الخفيفة. يعتبر التصوير بالرنين المغناطيسي آمناً للأطفال، ولكن بإمكان شخص بالغ البقاء مع الطفل في غرفة المسح لتهدئته وللإطمئنان كذلك. وقد يحتاج الأطفال الصغار والرضع إلى المهدئات، لأنهم مجبرون على البقاء ساكنين دون حراك طوال عملية التصوير. لا يسبب الفحص بحد ذاته أي شعور بالألم، ولكنه يثير الضيق والانزعاج، فالشخص الخاضع للفحص لا يشعر بالحقل المغناطيسي أو بموجات الراديو، كما أنه ليست هنالك أجزاء متحركة يستطيع رؤيتها. مع ذلك يصدر المغناطيس نقراً متكرراً وأصواتاً صاخبة، لذلك قد ينصح الشخص الخاضع للفحص بوضع سدادات الأذنين أو سماعات الرأس الخاصة والخالية من المعادن لعزل الضوضاء. تصوير الرنين المغناطيسي الذي يتطلب وضع رأسك في الجهاز غالباً ما يكون مصحوباً بوضع مرآة لك لرؤية الخارج. إليكم طريقة عمل التصوير بالرنين المغناطيسي. يستخدم في معظم الآلات أنبوباً على هيئة مغناطيس، ويتم توليد الحقل المغناطيسي القوي عن طريق تمرير التيار الكهربائي عبر العروة السلكية داخل بيت المغناطيس الواقي. وتقوم الوشائع الأخرى في المغناطيس بإرسال أو استقبال موجات الراديو. لدى تمركزك داخل المغناطيس ستنجذب بعض البروتونات الموجودة في جسمك للحقل المغناطيسي. هذه العملية غير مؤذية ولن تشعر بحدوثها. عند حدوث الانجذاب تستجيب هذه البروتونات إلى موجات الراديو المنخفضة الطاقة والتي تحفز إشارات من جسمك. تتولد موجات الراديو من ترددات الراديو الخاصة بالوشائع، وهي عبارة عن هوائيات مصممة للتصوير الطبي. يتم الكشف عن الإشارة التي يقوم جسمك بإرجاعها عن طريق الوشائع التي تحيط بالجزء المحدد من جسمك المعد للتصوير. يقوم الحاسوب بمعالجة جميع الإشارات ثم يعيد تشكيل صورة مفصلة للغاية. تكون الصورة النهائية مركبة ثلاثية الأبعاد وتمكن من رؤية جسمك، ويمكن إلكترونياً إنشاء أي مستوى ثنائي الأبعاد أو أي شريحة وعرضها على الحاسوب للشرح والتفسير. ويمكن أيضاً تحويل هذه الصور من الشاشة إلى أفلام فوتوغرافية للمزيد من البحث. يستغرق فحص التصوير بالرنين المغناطيسي ما بين 30 و 90 دقيقة، ولأن أي حركة يقوم بها الشخص الخاضع للفحص قد تشوش نتائج الصور، فإن عليه البقاء ساكناً والتنفس بهدوء
دون تحريك رأسه أو جسمه. على الرغم من عدم ظهور ذلك في الفيديو، ففي بعض الأحيان يتم حقن مواد تباينية في داخل الأوردة لزيادة وضوح بعض الأنسجة والأوعية الدموية. عند انتهاء فحص التصوير بالرنين المغناطيسي، قد يطلب من الشخص الخاضع للفحص الانتظار حتى تتم مراجعة الصور للتأكد من عدم وجود حاجة إلى إجراء صور إضافية.